بصوا الجمال، بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. بصوا بقى حاجه يعني عظمه. بص الحركه دي بالظبط كده. سامعه الصوت؟ هاتي بطاطس ومانجا وتوم ويلا نعمل غدا النهارده، هنعمل احلى غدا. وقبل اي حاجه هنسمي بالله ونصلي على الرسول. اللهم صلي وسلم وبارك على حبيبي وشفيعي رسول الله محمد. اول حاجه جبت ورقه فويل وحطيت فيها راس توم كبيره حلوه كده، شلت بس راسها من فوق ونزلت عليها بشويه زيت زيتون. لو ما عندكيش زيت زيتون اي نوع زيت نباتي عادي خالص. بعدين هدخلها الاير فاير 20 دقيقه. لو ما عندكيش اير فاير عادي جدا دخليها فرن البوتاجاز، بس اهم حاجه الفرن يكون مسبق التسخين على درجه حراره 200. هتاخد معاكي 35 دقيقه. سبتها بقى في الفرن وجبت البطاطس دي انا غسلها كويس جدا لاننا بنستخدم قشرتها. احنا هنعمل النهارده بطاطس ويدجز جنب الاكله الحلوه اللي احنا عاملينها. بصي بقى يا ستي، بنجيب البطاطايه بنقطعها بالشكل ده، شايفه؟ سهله وبسيطه وزي الفل. اهم حاجه البطاطس مغسوله كويس جدا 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 جدا. بصي بتجيبيها بتقطعيها كده، ممكن تقطعيها الاول على 3 شرايح وبعدين تمسك كل شريحه وتقطعيها بالشكل ده، وممكن تقسميها عادي خالص على شريحتين وتقطعيها برضو بالشكل ده اللي يعجبك. وانا بقطع البطاطس بكون رافعه حله على النار تلتينها ميه. اول ما الميه تغلي انزل بالبطاطس وارفعها تاني على النار 3 دقايق بالظبط ونصفي البطاطس، مش اكتر من كده. في ال3 دقايق دول هكون جايبه منجايه حلوه كبيره، ولسه المانجا موجوده اليومين دول وزي السكر، وهقطع المانجا بالشكل ده. انا عايزه المانجا قطع مكعبات كده. بصي الموضوع سهل وبسيط جدا. بتجيبي كده المانجايه وتقطعيها لشرايح كده وبعدين تبدأي تفرغيها من تحت، هتنزل معاكي مكعبات. بصوا هنا بقى الطبيعي اللي كل الستات بتشوفه، السكينه جابت صوابع ايدي، شايفه؟ عايزه اقول لك وجعتني جدا، بس هعمل ايه؟ ولا اي حاجه. عملتها كويس كده بالمنديل وبعدين لفيت عليها اللزق الطبي وقلت الحمد لله ووقفت كملت. بس طبعا غسلت ايدي كويس وعقمتها كويس جدا جدا ورجعت اكمل تاني. على فكره ده مش حالي لوحدي، ده حال كل الستات. ربنا يا رب يعيننا ويقوينا. بيبقى فينا 100 حاجه وتعبانين من 100 حاجه وبرضه شغالين وما بنقولش وما بنكلش. بصوا بقى بنكمل المانجا تمام كده. زي ما قلت لك انا عايزه منجايه كبيره تكون ماسكه نفسها كده وجامده عشان المكعبات تطلع معاكي. بتكون معايا بالشكل ده. بجيب ظرف من جيلي المانجا، لو مش متوفر جيلي مانجا عادي خالص جيلي اناناس، بس يا جيلي مانجا يا جيلي اناناس، ويا ريت جيلي مانجا. وبضيف عليه نص كوبايه من الميه المغليه وبقلب كويس جدا جدا لحد ما اتاكد ان كريستالات الجيلي كلها دابت تماما. هنزل بيها كده على المانجا واقلبهم مع بعض كويس وارفعهم على النار 3 دقايق بالظبط ياخدوا غلوه واحده بس. هنا المانجا مع الجيلي على النار والبطاطس خلاص اتسلقت نص سلقه. انا عايزه البطاطس مسلوقه نص سلقه. الموضوع سهل ولذيذ، يعني بتعملي الغدا والحلو في نفس الوقت، وغدا حلو قوي وحلو حلو قوي قوي. بصفي البطاطس وبسيبها تبرد تماما. بعدين هحتاج لنص كوبايه من الميه وهجيب كيك التوينجز، ده موجود عند اي سوبر ماركت. هتجيبي الواحده كده وتغمسيها في الحليب وترصيها في الصينيه. طب ساره انا ما عنديش كيك توينجز، اي نوع كيك انت عاملاه في البيت كمان مناسب للبسكويت، لكن الوصفه دي جمالها في كيك التوينكز لانه بيكون طري ومحشي بالفانيليا، كريمه الفانيليا، فبيكون مناسب وحلو قوي قوي. رصيه كده في الصينيه. بصي الجمال بسم الله ما شاء الله. تقدري تعملي صينيه كبيره صينيه صغيره زي ما تحبي. انا اصلا بحب التوينكز بالحليب قوي. بصوا هنا بقى هنعمل الطبقه التانية، عباره عن ايه؟ 3 كوبايات من الحليب لبن يعني، وطبعا كامل الدسم. بصوا هنا خلاص ال3 دقايق عدوا، المانجا خلاص بقت تمام. هسيبها على جنب تبرد تماما، لما استخدمها لازم تكون بارده. هضيف بقى على 3 كوبايات اللبن 3 معالق كبار من السكر، المعلقه اللي بناكل بيها، و3 معالق من الكاسترد، بودره الكاسترد. هقلب كل ده مع بعض كويس جدا، ولما اشوف ان السكر وبودره الكاسترد تابت تماما هرفعهم على النار تقريبا 7 دقايق. هتلاقيهم خلاص القوام مسك بالشكل اللي انت شايفاه ده وتقلوا بقى زي الفل. هضيف له بقى معلقه كبيره من القشطه ورشه من الفانيليا، وهفضل اقلب تاني كده على النار دقيقه واحده بس، وكده الخليط هيكون معانا جاهز وزي الفل. شايفه القوام بتاعه؟ اسيبه بس يهدى كده دقيقتين 3 وانزل بيه في الصينيه. يا نهار ابيض على الجمال. عايزه اقول لك الولاد عندي بيحبوه، وزي ما انت شايفاه كله قيمه غذائيه، على طول عاملاه وحطاه في التلاجة. بصي شايفه الجمال بسم الله ما شاء الله. طبعا بتهزي كده الكوبايات عشان ما يكونش فيه اي هواء او حاجه. بسيب بقى الحلو على جنب يبرد تماما. في التوقيت ده التوم خلاص طلع معايا من الاير فاير مستوي وزي الفل. بصي بقشر توميه توميه كده
تاخدش معاكي وقت خالص. بضيف 3 4 معالق كده من الزيت، ربع معلقه صغيره من البصل البودر، ربع معلقه صغيره من البابريكا، ربع معلقه صغيره من الفلفل الاسود، نص معلقه صغيره من المرقه الفوريه، ونص معلقه صغيره من الملح. نقلب كل ده مع بعضه كويس جدا. وانتي بتقلبي اهرسي الثوم. انا عايزه، هو اصلا بيبقى عامل زي المعجون بيترس معاكي بكل سهوله. بعدين هاخد بقى التتبيله الفظيعه دي، بمعنى كلمه فظيعه، بفرشه او بمعلقه، ودهني البطاطس بالتتبيله الفظيعه دي. عايزه اقول لك تجنن. بصي انا عملت البطاطس في الاير فاير، تقدري تعمليها في الاير فاير، تقدري تعمليها في الفرن اللي انت عاوزاه. بتشغلي الفرن على درجه حراره 200، لازم الفرن يكون مسبق التسخين، وبعدين تدخلي البطاطس. انا استخدمت الاير فاير، بجيب الرف وبفرش ورقه زبده وابدا ارص كده البطاطس، وبعدين ادخلها الاير فاير. بصوا البطاطس دي بجد من احلى انواع البطاطس. البطاطسيه كده بتبقى مليانه وملحمه، من بره كريسبي، من جوه طريه، بتبقى تجنن بصراحه. بصوا رصي كده كميه البطاطس ودخليها الاير فاير. بتاخد في الاير فاير 30 دقيقه، طيب على درجه حراره 200، وبتطلع زي الفل. بصي انا بحط الرفين كده زي ما قلت لك 30 دقيقه. في ال 30 دقيقه دول بقى هنعمل ايه؟ هنعمل الاكله بتاعتنا، وهي بيج تاكو برجر. حاجه تجنن، اكله انتشرت من فتره كده، عملتها للولاد مرتين 3 وكل فتره يطلبوها لان بجد طعمها حلو قوي، وانا ما عنديش مشكله لانها سهله قوي قوي. زي ما انتم شايفين الحشوه مسكت نفسها، بنزل عليها بتوبنج المانجا كده تمام. هدخلها بقى التلاجة عشان تسقع وتاكل مع بعضها. المفروض تقدميها بعد 3 4 ساعات. عايزه اقول لك ان انا قدمتها بعد نص ساعه لانها بجد كانت هايله. جايبه من المحل عندي بقى لحمه مفرومه، وقلت لهم اني عايزه فيها نسبه دسم. ده كيلو من اللحمه المفرومه، انا طلبت ان الكيلو ده يكون كيلو الا ربع لحمه وربع كيلو دهن عشان تكون حلوه كده في الاكله دي. ومعايا هنا عيش تورتيه او عيش تورتيلا. هجيب بقى قطع صغيره كده وافردها على العيش. عايزه اقول لك ان انا استخدمت نص الطبق بس، لان احنا بناخد حته صغيره جدا من اللحمه ونقعد نفردها كده على العيش عشان تستوي معاكي، اللي احنا بنسويها على الطاسه ما تاخدش معاكي اي وقت، فبناخد حته صغيره قوي. افردي كده على الرغيف واطرافه، لان كده بتكش شويه، فاحنا مش عايزينها تكون ايه، يكون الرغيف فاضي. تمام كده. هاتي قطعه صغيره وافرديها على الرغيف. في مقطع ما جاش وانا برش اللحمه ملح وفلفل اسود بس، ما بنرشش اي توابل ولا اي بهارات، ملح وفلفل اسود بس. هنا معايا بقى الخيار المخلل الجميل ده، بجيبه كده واحاول اقطعه، يعني نقول بنفرمه تقريبا. انا عايزه الخيار قطع صغيره جدا جدا جدا. هنزل بالخيار ده على 3 معالق كبيره مايونيز، معلقه كبيره كاتشب، معلقه كبيره مستردة، وهننزل بالتوابل دي: ملح، فلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، بابريكا، ورشه بسيطه من الفلفل الاسود. بس كده عملنا احلى صوص. شايفين المقادير سهله وبسيطه ازاي؟ طاسه بقى على نار متوسطه، وانزل كده بالعيش اللي عليه اللحمه على وشه، واهم حاجه تضغطيه بحاجه كده علشان العيش يلزق في اللحمه. انا حطيت طبق تقيل كده تمام. بصي مفيش دقيقه وتقلبيه، اللحمه اخدت لون كده، يا نهار ابيض على الجمال. بصي شريحه جبنه شيدر بقى، شيدر احمر، شيدر ابيض، اللي بتحبيه اللي انت عاوزاه. بصوا الجمال. وننزل كده بقى بحاجه بسيطه من الصوص، ورشه كده من الخس المبشور. عايزه اقول لك يجنن بجد، فظيع. بيقدموه في المطاعم وغالي، انا مش عارفه ليه. انا نص كيلو من اللحمه المفرومه كلت انا وماما وبابا وولادي وجوزي كلنا. عايزه اقول لك والله نص كيلو من اللحمه المفرومه هيصنا زي ما بيقولوا. بصوا الجمال، بسم الله ما شاء الله، يجنن. زي ما قلت لك بقى، جبنه شيدر، احمر، اصفر، ابيض، اللي انت عاوزاه. شرايح كده الخس، يا جماله يا جماله. عايزه اقولك الاكله دي بجد طعمها حكايه جباره تجنن. بصي الجمال، تعمليه ما بياخدش منك وقت، كل واحده بتاخد معاكي 3 دقايق، ما تاخدش معاكي وقت خالص. بصوا الجمال ما شاء الله بقى. وريحه اللحمه، لان اللحمه بلدي، ريحتها قلبة الدنيا، جميله جدا. زي ما انت شايفه بقول لك نص كيلو من اللحمه المفرومه عمل معايا كميه كبيره، عمل كميه حلوه قوي. الصوص بقى اللي احنا عاملينه الفظيع ده، مع شرايح الخس، مع الجبنه، مع اللحمه، والعيش المتحمص، ودي كده البطاطس كمان خلصت. ما هو انا مسافه ما عملت التاكو برجر كانت البطاطس خلاص جاهزه. بصوا الجمال، بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. بصوا بقى حاجه يعني عظمه. عايزه اقول لك منتهى الشياكه والمتعه. الساندوتش يجنن، حاجه كده هايله، طعمه حلو قوي، يعني اعمليه مش تشبعي منه، وطعمه حلو كده تحسيه عظمه. والعظمه السهوله. عملنا شويه بطاطس ويدجز في الفرن، وعملنا شويه تاكو برجر يجننوا، وكمان عملنا حلو. الاكله دي هايله بجد، عظمه، بتاخدك في عالم تاني، حاجه فظيعه. بصوا الساندوتش
يجنن بجد. يعني انا بنصحك بيه بص. جدا انك تعمليه وتجربيه لانه اكتر من هايل. هنا اتبقى معايا شويه صوص، نزلت بيهم كده في البوله دي علشان مزيد من الصوص. هو كده كده غرقان من جوه ونغرقه كمان من بره. بصي بجد كانت بقى. حلوه قوي وعجبتني جدا جدا. انا بعملها دايما يعني، بس بصراحه بقالي شهر وشويه ما عملتهاش. هم بقى يا ماما عايزين يا ماما عايزين، جم من المدرسه لقوني وهنا مجهزه بقى على طول. كلنا بصوت واحد نقول ايه؟ هو ايه العظمه دي؟ عظمه. جمالها مش طبيعي بجد. بصوا. يا رب وصفتي النهارده تكون عجبتكم، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم. والى اللقاء في وصفات جايه كتير قوي ان شاء الله. وكنتم مع ساره سمير.